البانيتوني، خبز البريوش الحلو إيطالي الخاص بأعياد الميلاد وراس السنة. البيض والفانيلا مننزل عليه السكر وبرش البرتقال ومنحرك، ومنضيف عليهم عصير البرتقال والحليب الدافي ومعلقة خميرة فورية ومنحرك. منضيف عليهم زيت النباتي والطحين المنخول ومنحركن. طبعا الطحين دفعات هيك لتصير عندي عجينة. بعجنها لمدة 10 دقايق وبحطها بصحن وبدهن وجهها زيت وبغلفها بنايلون وبتركها ساعتين لترتاح. وهي نتيجة عجينتي بتجنن. بقسمها نصين وبرش السطح طحين وبفردها بالشوبك مستطيل، بدهن وجهها بالزبدة وفواكه مجففة والزبيب الأشقر والأسود وجوز مجروش وبرش البرتقال وبلفها roll. والعجينة الثانية كمان بتعامل معها بنفس الطريقة، بس هون برش سكر زيادة وبحطها فوق اختها ومنلف roll التنتين مع بعض، بقسمها بالطول وبلفها بهالشكل هذا مثل ما شايفين roll، وبحطها بقالب الفرن اللي جدرانه عالية مغلف بزبدة ومدهون بالزبدة، بدهن وجهها بالزبدة وبغلفها نايلون، وكمان بتركها ترتاح ساعة تانية. بدهن وجهها بالزبدة وعلى فرن محمي على 180 مدة 35 دقيقة. هون تحمست كتير لل taste time قبل ما رش وجهها على السكر البودرة. جربوها كتير رح تعجبكم، وصحة وهنا على قلوبكم. وبس والله.